السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نورة برا. من النهاردة هنعمل العاشورة بكل تفاصيلها وكل تكاتها. تعالوا نشوف كده عاملة معانا ازاي العاشورة. هي لسه عاملاها دلوقتي ولسه صباها في الأطباق. شوف شكلها عامل ازاي. تعالوا نشوف القوام بتاعها. هي لسه ما دخلتش التلاجة. القوام بتاعها كريمي زي ما انت شايفة كده. تعالوا نشوف الفيديو ده اتعمل ازاي بكل تفاصيله. معايا قمح البليله بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. انا بجيبه قمح مبشور من عند يا ريت يكون واضح كده في الكاميرا. بجيبه من عند العطار او العلاف، يبقى موجود عنده. اقول له عايزه قمح مبشور مخصوص للبليله. ده قمح مبشور مش زي القمح التاني. في قمح تاني بيبقى للطيور. الفرق ما بينهم ان دوت بتبقى منزوعه القشره الخارجيه بتاعته، اما التاني القشره بتاعته بتفضل زي ما هي. لو استخدمت دوت ده بيشتغل معايا في البليله حلو، واجي اكل الحبايه ما تعضش مني وانا باكل، او تبقى جامده معايا. زائد ان هو بيفشر. التاني ما بيفشرش وبتفضل الحبايه جامده وبتعض معايا كده. اجي اكلها الاقيها بتعض وتغيب معايا في السوا. احنا اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنبدا ننقع ده في ميه من بالليل قبل ما اشتغل بيه بليله، وهنشوف هنعمل ايه. بعد ما بليت عندي القمح بالشكل اللي انتوا شايفين كده، بالشكل ده كده، وضاعف الحجم بتاعه ليله كامله بالشكل ده لحد ما الحبايه بدات تطرى عندي. وشطفته حلو جدا من الميه اللي كانت فيه كذا مره، بحيث ان هو ينزل كل الميه اللي كانت موجوده فيه، ويبقى طعمه حلو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنبدا ان احنا نحطه في ميه على البارد. مش هحطه والميه بتغلي، عشان خاطر افعل الماده النشويه اللي موجوده في القمحه او في الحبه نفسها. زائد ان لو انا حطيته في ميه على السخن مش هيفعل الماده النشويه دي، زي الرز بالظبط. هبدا ان انا انزل القمح بتاعي في ميه. انا حاطه حله على النار فيها ميه ساقعه من حنفيه عاديه. هبدا انزل بالقمح بتاعي بالشكل ده كده. بعد ما حطيت عندي القمح بالشكل ده كده في الميه، والميه تكون عاليه عندي شويه عن القمح عشان خاطر ياخد فتره في السوا بتاعه. زائد ان هو الميه دي كانه بسلقه بالظبط، عشان خاطر تديني كثافه كتير. الميه ديت هيبقى فيها نسبه نشا، فانا هحتاجها في العمايل بتاعه العاشوره بتاعتي. اول ما بدات عندي تغلي بالشكل ده كده وخدت غلوتين عندي على النار، هطفي النار عليها واسيبها. بعد كده هتفتح ونشوف هنيجي نعمل ايه بعد كده. البليله عندي بعد ما نزلتها امبارح من على النار بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، الميه كلها اللي كانت موجوده فيها شربتها وفشرت معايا زي ما انتوا شايفين كده، وعملت طبقه نشا. لو خدتوا بالكم من فوق كده عليها هتلاقوا ان في طبقه نشا بالشكل ده كده. ده دليل على ان انا عملت ان انا حطيت الميه ساقعه فيها، ما حطيتهاش في ميه بتغلي، عشان خاطر الميه اللي بتغلي بتدي صدمه للقمحايه، بتخلي الانسجه بتاعتها تتلم وما تنزيش النشا اللي موجوده فيها. اما الميه الساقعه بتخلي النشا، بتنشط عمليه النشا اللي موجوده في الحبايه نفسها، وبتخليها لي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. انا خدت غلوتين بس على النار وبقت طريه معايا بالشكل ده وفتحت معايا بالشكل ده. الخطوه اللي بعد كده انا مش هعمل كل الكميه دي، انا هاخد منها نص وهخلي نصها، ده كيلو اصلا معمول، هخلي نصها في الفريزر، والنص التاني هبدا ان انا اضيف عليه اللبن. هو هخلي النص اللي موجود ده احتاج وقت ما احتاج اطلع منه واعمل منه الحاجه اللي انا عايزاها. معايا لبن، معايا في حدود لترين ونص لبن حليب. هبدا ان انا اضيفهم كده عليها، وابدا انا انزلهم واحطهم على البوتاجاز يغلوا معايا عشان يتشرب من القمحه، تتشرب من اللبن شويه. بدا عندي اللبن يغلي في القمح بتاعي في البليله كده بالشكل ده كده. هسيبه يغلي غلوتين، ويا ريت اللبن ما يكونش مغلي قبل منها، يبقى يغلي مع البليله نفسها عشان يديلي الوش القشطه اللي احنا شايفينه على البليله بالشكل ده او على العاشوره بالشكل ده. هي لسه في مرحله دي كده مرحله البليله. ممكن ان احنا ناخد منها زي ما هي كده باللبن كده بالطريقه دي، ونحط عليها سكر ونقدمها في كوبايات على فطار الصبح او في العشاء بالليل. حلوه قوي للولاد، فيها فيتامين ب 12 وممتازه جدا وسهله الهضم. هبدا احط السكر. لكل كيلو لبن بناخد له كوبايه سكر من دي.
انا حاطه 2 كيلو ونص لبن، غير البليله طبعا، غير القمح بتاع العاشوره او البليله. ادي كده تاني كوبايه، وادي 3، وادي نص كوبايه كمان، 3 كوبايات ونص ضفتهم. نبدا ان احنا نقلب كده مع بعض كده بالشكل ده كده عشان خاطر السكر يندمج مع المكونات اللي انا حطاها، القمح واللبن. وبعد كده نشوف هنعمل ايه. بعد ما السكر خد غلوه معايا مع البليله بالشكل ده كده، انا عندي هنا 3 معالق كبار كريم جانتيه بودره خام، وحلاه بحبه ميه بنص كوبايه ميه بالشكل ده كده وضرباه. هبدا ان انا انزل بيهم بدل القشطه البلدي. وده سر برضو من اسرار ان احنا بنلاقي الرز بلبن او البليله بره طعمها مختلف عن البيت. انزلها كده واقلبها. اثناء ديت هنزل بالنشا، معايا 3 معالق نشا كبار مدوباهم برضو في نص كوبايه ميه، 3 معالق نشا كبيره. هبدا انزل بيهم كده سرسوب كده بسيط كده واقلب عشان النشا ما تكلكعش معايا. هبدا احط الفانيليا، معايا باكت فانيليا احطه بالشكل ده كده، ما كترش فانيليا عشان ما تمررش معايا. اديها تقلبتين، القوام عندي كده ظبط. هبدا اصبها في الاطباق. وبعد ما غرفنا العاشوره بتاعتنا في الاطباق بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، وحطينا عليها جوز هند ومكسرات، اي حاجه عندك متوفره حباها تحطيها. ممكن تحطي قرفه بيبقى طعمها جميل جدا، بس في الولاد عندي ما بيحبوش القرفه، انا بحبها بالقرفه بصراحه، بس بيبقى طعمها جميل. يا ريت ينال اعجابكم النهارده الفيديو، ولو عجبكم النهارده الفيديو يا ريت تعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس، تعملوا لايك.